السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد بنجاوب فيه على سؤال مهم من الأسئلة اللي بتوصل لنا على منصاتنا اللي موجودة على السوشيال ميديا. موضوعنا النهاردة موضوع مهم جدا، هو موضوع الحاجز الأنفي. كتير جدا احنا بنسمع ان عمليات الحاجز الأنفي سمعتها وحشة، بيتقال كده سواء ان هي بترجع او بتفشل. عشان كده لازم نعرف يعني ايه كلمة حاجز أنفي. حاجز أنفي هو غضروف بيفصل ما بين فتحتين الأنف بطول تقريبا 8 سم. واللي هو فايدته ان هو بينظم دخول الهواء في الناحيتين، بحيث يبقى دخول الهواء في الناحيتين 50% شمال و50% يمين. العوجة اللي ممكن تحصل في الحاجز الأنفي ممكن تحصل في أي جزء فيه، وعادة ما بتبقاش عوجة واحدة، عادة بتبقى أكتر من عوجة، سواء كانت قدام أو ورا أو فوق أو تحت. المشكلة إن عملية تقويم الحاجز الأنفي لازم تتم بنسبة نجاح 100%، بمعنى إن كل العوجات اللي موجودة في الحاجز الأنفي لازم تتصلح بنسبة 100%. ولو في جزء واحد من العوجات ده موجود، يبقى للأسف السد هتبقى موجودة. عشان كده النتيجة والتحسن يا إما 100% يا إما صفر، وهي دي الحقيقة مفتاح النجاح في عمليات الحاجز الأنفي. طيب، عشان كده بنسمع في فشل وفي رجوع لعمليات الحاجز أنفي، يعني لم يتم بنسبة تقويم وتصحيح بنسبة 100%. خدوا بالكم من حاجة مهمة جدا، ان فعلا ان في 80% من البوبيوليشن او من الناس عموما من الشعب عندهم عوجة في الحاجز الأنفي. لكن هو السؤال هو ليه لا نتدخل جراحيا في العيانين دول او في الناس دي هم يبقوش عيانين؟ لان اولا مفيش شكوى، دي حاجة. الحاجة التانية بتبقى العوجة ساعات تبقى صغيرة جدا لكن بيبقى في عوجة. والحاجة الحقيقة المهمة ان الشكل التشريحي بتاع الأنف عادة لما بيبقى فيه عوجة، وبنشوف كتير عوجات كبيرة في عيانين، ولكن الأنف نفسها بتبقى كبيرة، فتحة الأنف بتبقى كبيرة، يبقى العوجة مع فتحة الأنف أو فتحتي الأنف الكبيرة ما بتأثرش خالص. وهي دي سبحانك يا رب، هي دي حكمة ربنا. أنف كبيرة وفي عوجة، أنف كبيرة وفي غضروف كبير، وما نتدخلش، لأن الوظيفة بتاعت الأنف بتقوم بنسبة 100%. عشان كده نسبة التحسن في عمليات الحاجز الأنفي يا 100% يا صفر. 100% يعني تم استئصال كل الأجزاء المعوجة، وصفر لو جزء واحد لم يتم استئصاله أو لم يتم تقويمه. زي ما بنقول دايما، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.